شوي اللي والله انه جايني يمكن ساعة اخذ اللي والله جاني متقطب بحمله بشراعه، ما ادري وش عليه، بس خفيف خفيف، لان يصار خفيف دخان ولا قماش ولا جل ولا السيستمات اللي واجد. قال لفلان آدمي العبد العزيز بطريف، هذا خطاب. راح من عندي، اخذت الموتر واروح ادور زعل الرويلي. ايه، واسال اخوياه، قال ام شفه بالسداديه. واروح اجيه لي والله انه بعشتك زعل، انا على وعدي من وقت حبيبنا هلا بطريف اركب. قال ما عندي اجازه. قلت من هو امرك؟ قال غربي، والليلة عندنا عرس ويبي يحضر هو وغربي وغازي عراد العتيبي ورحمها الله بعزته وجلاله ومشرع وما ادري منه. خلاص اجل نحتري. انا يوم قال العتيبي، العتيبي يسمع بيقول رجلا في خير شروات. والله جينا وقفنا الموتر ورحنا لنا مع واحد على شو اسمه، على تايوتا اللي غيرها بدرقسونها استاوت. يوم جينا يا والله ما في فرشك الحين، ما غير حاطين اثنين لهم على شنط عليها مخده وحلبتين حالتين بهالطعش. سلام عليكم السلام. الله الله، قاموا يلعبون الربع. قلت يا ولد بعطيك بيت، وقال العراده غازي عراده ترى يبي يسنعك. قال ما اقدر اقول. قلت كلها للرجال. قال ما اقدر اقول. قلت انا اللي اقولها له. انا امسك كذا وحنمشي لين جينا قدامه ويا قايدة غربي ومشرع وغازي عراده. قلت هلا هلا بايا هلا لا يا حلا يا ولا عشر يا اليمن فرع مبيعه بالفين مدرع عليهن غربي ومشرع ومرهن غازي عراد. ويتفرقع. كلنا ولد عراد الارحمت هذه وشلونها يا؟ قلت الموت طال عمرك، الرجال مولي ويحذف بشته. قال امرك من هو؟ قال غربي. قال كم تعطيه؟ قال والله على نقص. قال ما في نقص عندنا، علمني كم تعطي الرجل. قال 10 ايام. قال لا 15 و15 من عندي شهر يا رويلي روح شوفها وتعال اركب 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 اركب. حنا نروح اركبنا خوينا رجعنا حنا نركب موتر حنا نشلعه. يوم جت الساعة 3 وحنا معيسر شعب تنصاب، ترى اللي جينا نديرها نجنب عن الخطوط، وهو ينام على المرتبة وانا افصل هرن الونيت، لان هرن الفرت يجي مع مجموعة المساحات الاشارة، فصلت على اني نمت عليه عشان ما يدق هرن. والله يوم جت الساعة 7 حنا نشلعه، سكر القزاز عن صفق الهبايب يا الرويلي يا ولد مزبن دخيله، من توين ديار من سوع الذوايب جاد من وده حالك نحيله. ترى الرجل علمني باموره وعلمني. يوم ان اقبلنا على الرفع حنا نجنب عن مركز الجمايمه، حنا نعترض الخط. المهم الحين ما تقدر، يجي الساعة 10 ما تقدر تدخل الديرة، فيها العسه ذولاك اللي اهل الصافره ما تقدر تدخلها، يصفروا عليك لين يفضحوك. والله يوم جت الساعة 9 لو نشوف أنوار طريف في الليل، حنا نمرح. يوم جاء على صلاة الصبح حنا نجي رفيتنا. يوم جينا الرجل ونعطيه الخطاب، جينا من سعود الذراع قلنا الله الله. قال سووا القهوة، لقيناه يدق الهيل، سووا القهوة. راح الرجل هذا، لأن اللي يحملك ما خلك تشوف محله، واللي نزل ما خلك تشوف محله، ذاك يجيك الموتر محمل، ذاك يجيك الموتر فاضي. والله جانا الرجل وحنا يجيب لنا هاك القرص بهاك الشحله، حنا نفطر نعين من الله خير وحنا نسجه. يوم جا ضحي اللي والله انه عنده هلا، عند ابوه يتفرقع، ابوه يذبح لنا هاك الخروف وانت غدا. يوم جا العصر قال انا جاي.